كنشوفوا دابا هما غالطين، دايرين ممنوع الوقوف في هاد الكتابة اللي كاينه تحت، ولكن هي ممنوع التوقف، وغنعطيوها وقتها بطبيعة الحال وغنشرحوها بطبيعة الحال. نركزوا كاملين على هاد العلامة هادي اللي عندها درس بطبيعة الحال، واللي الأغلبية في الامتحان كيوقع لهم المشكل قدامها. هاد العلامة هادي اللي كنشوفو حنا حاليا كتمنع القيام بعملية ديال التوقف. اشنو هو التوقف؟ حيت كاين الوقوف وكاين التوقف. التوقف هو ديك العملية النهائية اللي كيقوم بها السائق باش كيجي يغادر السيارة، يعني غنسطالي السيارة وغنسكت المحرك وغادي نغادر السيارة. ممنوع عليا ندير هاد العملية، يعني ممنوع التوقف. ومن نسمع العملية ديال التوقف بالتاء، راه قلنا كاين واحد الخطأ في الكتابة اللي تحت العلامة، راه خصها تكون سميتها ممنوع التوقف، يعني من تكون هاد العلامة ممنوع التوقف بصفة عامة. يعني حنا شرحنا شنو هو التوقف. إلا قال لي سؤال من بعد هاد العلامة واش يمكن لي نقيم بعملية ديال الوقوف، نقول له نعم. غنعطيو لهاد العلامة واحد الوقت كثير، لأن على الأقل حاجة نلقاو واحد 6 ولا 7 ولا 8 الأسئلة ديال هاد العلامة هادي. إلا رجعوا للسؤال ديالنا في الامتحان، إلا قال لي سؤال واش يمكن لي نوقف من بعد العلامة، نعم يمكن لي نوقف، حيت نوقف ماشي هي نتوقف، نوقف هي واحد العملية. أشنو كتعني؟ كتعني أنني غنزل شي راكب أو نهز شي راكب بحال سائق سيارة الأجرة الطاكسي، العملية اللي كيدير هي وقوف. نبقى داخل العربة ديالي ونغادرها أنا وياها بطبيعة الحال، نمشي مع العربة، حتى هي عملية ديال الوقوف. ولكن إلا قال لي واش يمكن لي نتوقف من بعد العلامة، يعني نسطالي العربة ديالي، إذا نتوقف هي نسطالي العربة ونغادرها، غنقول له لا، هاد العلامة كتسمح بالوقوف وكتمنع عملية ديال التوقف. نعاودوها، إذا قدام هاد العلامة هادي ممنوع عليا نتوقف بصفة عامة ومسموح لي نوقف. إذا ديك التاء راه بوحدها قاعدة كبيرة، ممنوع التوقف ومسموح بالوقوف. وفين هادشي هذا؟ من بعد العلامة، ماشي قبل العلامة. قبل العلامة مسموح بالوقوف والتوقف، من بعد العلامة اللي ممنوع عملية وحدة هي التوقف ومسموح بالوقوف. إذا يمكن لي نوقف لا قبل ولا من بعد، ولكن ممنوع عليا نتوقف من بعد العلامة. في الأسئلة ديالها في الامتحان كيقول لي باش ننزل الراكب اللي معايا واش يمكن لي نتوقف، عفوا واش يمكن لي نوقف من بعد العلامة؟ نقول له نعم يمكن لي نوقف من بعد العلامة. واش يمكن لي نتوقف؟ نقول له لا. إذا نوقف نعم ونتوقف هي اللي غتكون لا. نعاودو نراجعو هاد العلامة هادي. قدام هاد العلامة ابتداء من عند العلامة حتى الملتقى الطرق الكروازمة اللي غتكون موراها على طول داك الرصيف تريطوار اللي غيجي من بعد العلامة ممنوع نهائيا القيام بعملية ديال التوقف، ومسموح القيام بعملية ديال الوقوف.